أنتِ أنا كيف برأيي اهم. الجامعات اليوم وبتحدى أي جامعة تفرجيني غير يمكن في بقول لك أنا أساتذة أنا بعرف يعني إمم. مين اللي عم بيشتغل بتفكير حر إمم. وهيك تحدى أي جامعة تقول لي إنه عندها ميدل إيسترن ستاديز بروجرام ما عم بيشتغل هلا لبنى تحتية استعمارية. كولونيالية أو نيو إمبريالية. أوه! خطير هذا الحكي. يس إمم. يعني بس فينا نطلع إسرائيل كيف تتعاطى يعني شو عملت إسرائيل بغزة؟ إمم. دمرت كل المدارس والجامعات. إمم. ليش؟ وهيدا التدمير يعني عم نشوفه بأقصى يعني يعني البروتاليتي الأقصى تبعه وحشية. الوحشية إيه. الأقصى تبعه بغزة. بس في أقل وحشية مثلا إنه مثلا يعني بلبنان لما الجامعة اللبنانية اللي هي جامعة مجانية إمم. يستولي عليها نبيه بري وحسن نصر الله يعني بس يبلشوا يقبلوا بالجامعة شيعة. هلا هو يعني كل يوم على التلفزيون بيقولوا لك انه نحن مش عاجبيننا الاجانب والاجانب منهم ما عندهم نفس القيم تبعنا وبصيروا يعني بحطوا الدين بالدق بيقولوا الدين تبعهم بخليهم ما يعني انه بفوتوا باخبار يعني نحن واضح علينا انه استعمال الاجانب سياسيا ورقه الاجانب سياسيا باوروبا عم بخلي اليمين المتطرف يطلع على الحكم. إمم. فهي واضحة كعين الشمس إنه هن ما بدهم يانا هون. بشكل عام يعني سمعت من حدا بيقول إنه الحدود الطبيعية بين الدول هي حدود اللغة مو أكتر من هيك. بالضبط هي إمم. اللغة هي الحدود إمم. عمليًا، وبعدين إمم. الناس اللي بيحكوا يعني في كتير مجتمعات واحد منهم مجتمعنا نحن المجتمع المشرقي، إمم. كان في كذا لغة عايشين مع بعض إمم. عادي يعني. إمم. فموضوع الحدود كتير أساسي. هن يعني قصة الstereotype هي كمان حدود، هن إمم. بيركبوا عليك حدود. إمم. رواية معينة عن أنت مين، إمم. كان عمرها 27 سنة وعندها 5 أولاد، انهارت حياتها تمامًا، إمم. فنقلت على المخيم وعاشت وصارت تشتغل شغالة بالبيوت. ومرة يعني شو هالقد مسمة بشكل يعني ما بتنطق. فأنا ست ربيت معها وحدة ما كنت حبها أبدا يعني بتضلها وين ما تروح تضلها عم تبكي وتندب وبس على كبر إمم. بلشت فكر طب هالمرة شو صار ليش صارت ليش؟ هيك يعني هي بالضبط. خلقت هيك. إمم. أو عمتي الله يرحمها كمان رحمة الله. آه اللي هي كان بلشت حياتها راقصة بتشتغل مع صباح إمم. بتروح فابيولوس قمر بتشق القلب قد منها حلوة مش معقول شو حلوة هاي المرة إمم. بعد فترة هيك يعني كمان متزوجة وتركها مع 3 أولاد وكان عندها شغل كتير منيح وعم بتطلع مصاري وما في أحلى منها وفجأة بتصير حزب الله. طب كيف صار هيك؟ يا أهلًا وسهلًا. مرحبا. حلقة اليوم كانت كتير حلوة ومميزة مع الباحثة رنا عيسى. حكينا اليوم أول سؤال أو أول موضوع كنا عم نناقشه هو ليش الباحثين العرب أو الباحثين المهتمين بالمنطقة العربية بيكتبوا أبحاثهم ودراساتهم باللغة الإنجليزية مش باللغة العربية، وليش بتكون دائما هاي الدراسات موجهة للعالم الغربي مع أنه يعني المعمول عليهم دراسة هو نحن العرب. حاولنا نفهم هاي الجزئية وحاولنا نفهم تأثير الأنظمة الاقتصادية والسياسية على الأكاديمية بشكل عام. الموضوع الثاني اللي حكينا فيه واللي كان كتير مهم كمان هو أنه رنا عم تكتب كتاب عن عائلتها وعم تسرد من خلاله التأثير الاستعماري على 4 أجيال يعني من أيام جدة وستة انتهاء بأولادها. كيف الاستعمار أثر على هي الأجيال يعني من بتوقع يعني قبل 48 1948 الاحتلال الإسرائيلي لحد يومنا هذا. يعني بوحدة من المقالات اللي كنت عم بقراها أنا عن رنا عيسى كانت عم تقول إنه نحن شريحة من الناس اللي غير مرغوب فيهم بهذا المجتمع، بتقصد المجتمع الغربي. فكمان كنا عم نحاول نجاوب على هذا السؤال، ليش نحن ناس غير مرغوب فيهم؟ شو الصورة النمطية اللي شافوها عنا وكيف بيحاولوا يتعاملوا معنا نحن كأجانب؟ شو الشيء الصح شو الشيء الغلط؟ كل هاي الأشياء ناقشناها وكان حوار ممتع جدا. بتمنى أنه يعجبكم وبتمنى أنه تشاركوه مع أصدقائكم اللي بتتوقعوا أنه ممكن يعجبهم وتتابعوا الحلقات الثانية. وشكرا. كان معكم أنا علاء سامي من
بودكاست غربيين، ومن وراء الكاميرا سارة حكيم. شكرا. أنا فكرت عم يعطي صدى. أوكي، شو الأخبار؟ الحمد لله، كيفك أنت؟ شكرا على الضيافة. أهلا وسهلا. لسه على قيد الحياة أنا. رنا عيسى، أهلا وسهلا. أهلا فيك. أول شيء عندي سؤال سألته لحدا من قبلك، بدي أسألك إياه أنت كمان. أوكي. ليش الباحثين العرب والمهتمين بالمنطقة العربية، يعني اللي بيكتبوا عن المنطقة العربية بالغرب، بيكتبوا باللغة الإنجليزية مش باللغة العربية؟ هو مش بس بالغرب، كمان بالشرق. أوكي. لأنه نحن ما عنا، يعني أول شيء كيف التطور الأكاديمي صار بالعالم، أمريكا أخذ الجزء الأكبر، الحيز الأكبر منه. يعني إذا من قارن ميزانية بلد مثل أمريكا للتعليم العالي مع ميزانية بلد مثل النرويج، أمريكا بتحط تقريبا 3% من الجي دي بي تبعها، النرويج أنجا أقل من 1، بتخيل. ما بتذكر هلا بالضبط الفيجرز، بس اللي نحن بنعرفه إنه أمريكا يعني بالنسبة لها التعليم العالي مثل الجيش. هو هيك بالعالم، يعني مش بس بأمريكا، والجيش تبعها قوي، ونفس الشيء التعليم العالي عندهم قوي، وهو سوق كبير. وهذا السوق يعني هو المهيمن على كل العالم بالأبحاث. وإذا أنت بدك يقروك ناس غير أهل بلدك، يعني لازم تكون عم تكتب بالإنجليزي. فحتى يعني هذه مش بس اللغة العربية، كمان اللغة النرويجية ما فيها إنتاج بحثي كبير بالنرويجي، أغلب الإنتاج بيكون بالإنجليزي. لأنه العلم مثل ما نحن بنفهمه من بعد الكولونيالية هو علم معولم، فلازم يكون ماشي على كل العالم. فهو لاقى اللغة تبعه اللي هي اللغة الإنجليزية ليمشي بهاي المنظومة. هو طبعا في إشكاليات كبيرة بهاي النظرة، بس أو بهيدا البراكتس اللي نحن بنعمله، إنه بنكتب بالإنجليزي عن منطقتنا بس، أو أي منطقة، لأنه النرويجي بيكتبوا بالإنجليزي عن النرويج. في إشكاليات كتير كتير كبيرة بهذا المضمار. أساسها هي إنه الأبحاث اللي نحن بنعملها ما بترجع بتترجم كعلم بينزل على المجتمع، فبينفصل أكتر. يعني المشكلة بالأكاديمية اليوم إنه هي منفصلة أكتر وأكتر عم تكون عن المجتمع أو عن مشاكل المجتمع. أوكي. هلا أنت قلتي نقطة كتير مهمة وغريبة، اللي هي إنه ليش الأكاديمية أصلاً صارت منفصلة عن، يعني ما هي أصلاً لازم تكون موجودة لحتى تساعد المجتمع. بالضبط، بس الأكاديميا بظل النظام الرأسمالي صارت سلعة مثل أي سلعة تانية موجودة بالسوق. حتى بالبلاد اللي هي يعني مثلا مثل النرويج التعليم مجاني هون إجمالا. كمان ممكن يتغير هذا، لأنه في ضغط إنه يتغير ويصير يبطل مجاني. بس حتى بالسوق، يعني حتى المكان اللي فيه التعليم مجاني مرتبط بيربطوا الأكاديميا بسوق العمل وبالسوق عملي. يعني كيف نحن بدنا نطلع مصاري أكتر بهذا المجتمع ولهذا الفرد. فهو منه معمول ليحل مشاكل المجتمع، هو معمول ليطلع مصاري أكتر ويعطيك أفراد بتقدر تنافس لتبقى برجوازية. هذا اللي بتعمله الأكاديمية. أوكي. هل هذا الشيء بينطبق كمان على العالم العربي؟ أكتر بالعالم العربي من هون. مثلا الجامعات بالعالم العربي كمان هي معمولة لتفرز امتيازات اجتماعية القلة من الناس اللي بيقدروا يستفيدوا منها. يعني أنا لما كنت عم بشتغل بلبنان كنت معلم جامعة. يعني في فرق كمان هون. مثلا أستاذ الجامعة ما عنده نفس البرستيج اللي عنده إياه بمحل مثل العالم العربي. نحن يمكن لأنه كمان فاقدين البنى التحتية اللي بتسمح للناس تتعلم مثل ما بدها، بخلي الناس كمان تصير تعتبر هيدي السلعة كتير ثمينة. فأستاذ الجامعة بلبنان يعني من علات القوم. هون منه من علات، هو يعني علات القوم كتار. واحد منهم أستاذ الجامعة، بس في كذا طبيعة عمل كمان تعتبر هي من الإليت.
طبعا نحن بالعالم العربي التعليم بالعالم أساسا بعد القرن ال19 تسلع، صار سلعة. بأمريكا هو الوجه الأوضح لإله، وبمحلات تانية فيها مثل الاشتراكية الديمقراطية مثل النرويج وغيرها بأوروبا خاصة. هذا التعليم المجاني منه منفصل عن التفكير الرأسمالي، يعني كان في مزبوط نحن صار في تعليم مجاني لأنه في حركات اشتراكية وعمالية وطلابية بأوائل القرن العشرين حاربت لتفوت على لتغير وضعها الاجتماعي، وانفتح السوق بهاي الطريقة مع التغيرات الاقتصادية اللي كانت عم بتصير وعولمة الاقتصاد أول القرن العشرين لحديت يعني لنقول بالسبعينات، يعني مع الحركة الطلابية بالستينات والسبعينات. فهن فاتوا على الجامعة وطالبوا بتعليم مجاني لأنهم فاهمين أهمية التعليم بتحسين أوضاعهم الاجتماعية والاقتصادية والسياسية. فصار في مثل ما بدي أقول مش حرب، بس صار في صراع على شو معنات الجامعة. فمزبوط إنه الجامعة كان في ربح كبير للطبقات المهمشة تقليديا بالمجتمع، إنه تفوت على الجامعة وتحسن وضعها وتتعلم وتحسن بالتالي وضعها. بنفس الوقت كمان الجامعة كانت بتحوي ناس ما بدهم يخلوا التعليم امتياز مش حق. وبهيدا الصراع هلأ شو منشوف، يعني نحن هذا الصراع مش منقول من الستينات لليوم. هلأ نحن شو عم نشوف بالجامعة؟ الجامعة هلأ عندها طاقم إداري تقريبا بيساوي الطاقم التعليمي إذا مش أكبر. في محلات بالعالم بيكون أكبر، بأمريكا كتير في محلات أكبر. وهيدا الحجم الإداري بالجامعة أول شيء مكلف جدا على الجامعة، بيسحب الريسورسز من التعليم ومن الطلاب ومن الأبحاث وبكبها بالبيروقراطية. وبعدين بيسمح للبيروقراطيين يتحكموا بمجرى الأبحاث ومجرى التعليم وشو معنات إنه أنت يعني على أي أساس أنت بتترقى بالجامعة كأستاذ. كله هيدا عم نشوف إنه عم بيتجه باتجاه اللي نحن بنسميه corporatization of higher education، اللي هو إنه في بقلب الجامعة عم بيخلق طبقة مسيطرة غنية ما إلها بالتعليم والأبحاث. مش مثل اللوبي، هن اللي حاكمين، هن مثل يعني ماركس باختصار، يعني the owners of the means of production. مش هو العامل نفسه اللي بالمعمل اللي عم بيعمل السيارة. في واحد قاعد نايم بعده فيقوم الساعة 10 بينزل على الشغل ساعتين وبيرجع على البيت، هو اللي عم بيقبض. في عندك شيء بيشبهه، مش لأن هلأ عم تكون كاريكاتورية يعني بس في هيدي طبيعة العلاقات عم تتركب هلأ بالجامعات بأمريكا. تقريبا الواحد في يقول إنه هي corporate university. نحن منشوف أصلا فلسطين واللي عم بيصير بفلسطين هلأ، كيف الجامعات عم تتعاطى معه، وين الانفستمنتس تبعولها، من وين بيجيها مصاري. كل هيدي الأمور بتفرجي إنه الجامعة صارت تحت قبضة اقتصاد كتير قاسي عم بدمر الكوكب. هذا الشيء ممكن يعني إنه لا بسبب الأثر الاقتصادي على المجال التعليمي والأكاديمي هو اللي بيأثر على ضعف إنتاج علوم باللغة العربية، لأنه الاستثمار الاقتصادي بالعالم العربي أقل. أولا نحن ما لنا حرية رأي، يعني التعليم، وهذا اللي رح نشوفه هلأ بأمريكا وبمحلات تانية عم بيضايقوا على التعليم العالي، وخاصة من خلال فلسطين. يعني بنشوفه من خلال فلسطين. التعليم بيعوز حرية لا تقدر تنتج معرفة حقيقية عن المجتمع وللمجتمع. بده يكون في حرية تعبير وإحساس بأنه أنا وين ما ياخدني أبحاثي أنا مسموح لإلي روح لهناك. المجتمع مش رح يحرقني ولا يحطني بالحبس ولا يكبني براته.
لأنه أنا بس عم فتش على المعرفة. هيدا الشيء مش موجود عنا بالعالم العربي. هيدا الهامش الحرية اللي بيسمح ليكون عندك أكاديميا فعالة وديناميكية وهيك منه موجود عنا إلا بمحلات كتير قليلة، وهيك يعني بيجوا جيب، يعني إنه هيك هوامش كتير كتير ضئيلة، مثلا الجامعة الأمريكية ببيروت أو الجامعة الأمريكية بالقاهرة. بس هول الجامعات يعني قصتاتهم يعني مو بس منن لبقية الناس. فحتى لما الواحد يكون قادر ينتج بشكل حر عن المجتمع اللي هو فيه بالعالم العربي، ولنقول كمان بالعربي، لأنه كمان في إنتاجات بالعربي مهمة جدا، يعني مش لازم ننساها. يعني في ناس بتصارع لتكتب هيدي الأبحاث بالعربي، وهون عم نحكي عن الإنسانيات، لأنه ما عم نحكي أبدا عن العلوم الطبيعية والحيوية والكمبيوتر والهندسة وكل هولي. عم نحكي بس عن الإنسانيات. أنا بعتبر الإنسانيات أساسا هو قلب الجامعة بالضبط. وهو هذا القلب اللي عم بيتقلص ويتقلص يعني بالعالم، يعني مش بس بالعالم العربي، بس بالعالم العربي. لنقول حتى لما يكتب بالعربي وعم بيكون عم بدرس هول الطلاب اللي هن من علية القوم لعلية القوم، وهن رح يبقوا علية القوم، فهو بيرجع يعني هو سيستم بعيد إنتاج نفسه. هلأ الباحث أو الكاتب اللي بيكون موجود بهيك منطقة وعم بيعمل هذا الشغل، هو يعني بفتكر الأمل عنده إنه الكتاب بيسافر، يعني بيقدر يكسر هاي الحواجز اللي بيفرضها المجتمع عليه. ففي عنا شغل، مش بالمرة ما في شغل، بس طبعا ضئيل، وطبعا له علاقة بأنه نحن مش ما حدا مهتم نحن ندرس أوضاعنا أو نحللها أو نلاقي حلول لمشاكل كتير كبيرة بتواجهنا، أهمها الكولونيالية المستجدة عنا بالمنطقة. أوكي. يعني كيف بنقدر أو الأبحاث يعني أنا هلأ عم ركز بس على الشيء اللي بيتم إنتاجه باللغة العربية. يعني بحاول أفكر إنه ليش دائما إنتاج البحث العلمي بالدراسات الإنسانية بشكل خاص، وباقي الدراسات حتى يعني تطبيقية كمان بشكل عام. حسيت يعني إنه بالرغم من ثراء اللغة العربية، ويمكن يكون في عدد قراء كتير كويس، بيختار كتير من الباحثين انه يكتبوا باللغة الانجليزية بسبب اللي انت قلتي، انه شيء اقتصادي ممكن يكون او شيء سياسي. بس النقطة انه طيب اوكي، لنفرض انه نحن مشينا بهاي الجهة وبسبب هاي الضغوطات الاقتصادية والسياسية والاجتماعية كتبنا باللغة الانجليزية، ليش الترجمة قليلة كمان للغة العربية؟ لأنه ما في سوق. يعني إذا أنت بتربط المعرفة بالسوق بصير السوق هو اللي بيقرر يعني حركة السوق هي اللي بتقرر نجاح أو فشل فكرة سلعة معينة. فسلعة كتاب عربي أكاديمي، مع أنه يعني السوق في ضغط بهذا الاتجاه كمان، يعني ما بدي أقول أنه بالمرة ما في، لأنه هذا مش مزبوط. هو وفي كتير إنتاجات كتير مهمة ودور نشر كتير مهمة بتنشر أبحاث بالعربي، وفي فهم بالعالم العربي على قليلة من 15 سنة لليوم إنه نحن لازم نغير الأمور. ففي مثلا عنا ال ACSS العرب كونسل فور سوشيال ساينسز اللي هن بينشروا كتير أوقات بالعربي أبحاث مثلا، يعني واللي هن كونسورتيوم لأكاديميين عرب موجودين بكل العالم. يعني نحن واعيين كأكاديميين وباحثين عرب لهي إشكالية وجودنا بالعالم العربي أو كتابتنا عن العالم العربي. بنفس الوقت إنه هذا الشيء عم بيكون يا بالفرنسي أو بالإنجليزي حسب وين الواحد عايش. في على القليل الجنريشن الجديد واعي لهذا الامور، ونحن بنشوف انه هن بيحاولوا كتير، في محاولات انه يترجم هم ما قال ويترجم هنيك ما قال، بس ما في انفراستراكشر. ففي منلاقي تجارب فرديه طبعا، بس ما منلاقي انفراستراكشر بيسمح لهذا الشيء يتطور ويصير اكبر ويصير اساس المجتمع تبعنا، لانه هو التعليم اساس. فهذا الاساس نحن ما لنا اياه. بنية تحتية سيئة. بالضبط. يعني بس فينا نطلع إسرائيل كيف تتعاطى. يعني شو عملت إسرائيل بغزة؟ دمرت كل المدارس والجامعات. ليش؟
وهذا التدمير يعني عم نشوفه بأقصى يعني يعني البروتاليتي الأقصى تبعه وحشية. الوحشية الأقصى تبعه بغزة. بس في أقل وحشية مثلا إنه مثلا يعني بلبنان لما الجامعة اللبنانية اللي هي جامعة مجانية يستولي عليها نبيه بري وحسن نصر الله يعني، بس يبلشوا يقبلوا بالجامعة شيعة. طب إنه والاساتذه بيجيبوهم كمان شيعة، مش مهم اذا بيعرفوا يعني مين عم بيستفيد؟ لا الشيعة عم بيستفيدوا ولا البلد عم يستفيد ولا حدا بيستفيد غير، ولا حتى الاساتذه هول اللي عم بيجيبوهم بيستفيدوا. يعني ما حدا مستفيد، مع انه ببين انه في افاده. ما في تعليم عم بيصير حقيقي يعني. هذا بيشبه يعني هذا تدمير للتعليم كمان. بالضبط. وهو تدمير ضد الشعوب تبعت المنطقه طبعا. يعني هو التعليم أساس المجتمعات، إذا مجتمع بدون تعليم شو بنقدر ناخد منه؟ بالضبط. بدي أحكي لك قصة صارت معي وبعدين بدي أسألك عن شيء. لأنه أنت قلتي إنه ما في كتير حريات بالإنتاج العلمي بالعالم العربي. فأكثر من حدا من الضيوف اللي إجوا لعندي كنت يعني عادة بناقش معهم أنا إنه عن شو ممكن نحكي. ففي أكثر من حدا في بحوث كاتبينها يعني عن شيء له علاقة بالحريات بالعالم العربي، طبعا باللغة الإنجليزية أو النرويجية. فبيقولوا لي إنه هذا لازم ما نحكي عنه، لأنه أنا بدي أرجع أنزل أعمل بحوث تحت، فبدي أضمن إنه أنا يكون في يعني إنه يكون بمنطقة آمنة. لأنه أنا اتس أوكي إنه أكتب بالإنجليزي وأنشر بالإنجليزي لأنه تحت ما حدا رح يقرأ. بس جينا ناقشناها هون باللغة العربية، ساعتها بصير في يعني فرصة كبيرة إنه ما أقدر أنزل لتحت مرة تانية وأعمل بحوث تانية. فكانت بالنسبة لي أنا إنه شيء غريب، بس بعدين فهمت يعني إنه أصلاً نحن شو جابنا لهون غير الخوف من مزبوط. يعني هو مزبوط في هيدا الخوف، بس أنا بكتب بالعربي وبكتب اللي بدي وبسب على الكل. يعني هي كمان يعني أنا ما عم بقول إنه لازم تعمل هيك وتنزل تضحي بنفسها كرمالنا يعني. بس في ما بعرف أنا قديش أصلا حدا يعني الأبحاث العلمية حدا بيقراها بالعربي كمان يعني. ما عندي وضوح. نحن أكيد واصلين على عالم من هالنوع يعني، إنهم بفتشوا عليك بالإنترنت، بشوفوا أنت شو عامل، بيقرروا إذا بخلوك تفوت على البلد ولا لا، أو بحطوك بالحبس أو لا. هذا نحن واصلين عليه لهذا العالم يعني، عم نشوف بوادر خير من هالنوع. بس كيف نحن بدنا نتعاطى معه يعني؟ وبعدين شو عنا نحن يعني؟ شو أهمية يعني؟ لمين عم ينكتب هذا البحث يعني؟ أنا عندي بس أسئلة منها يعني. بفهم يعني من محل بفهم أكيد إنه ما كل واحد بياخد حيز الخطر على حاله مثل ما هو بيفهم وقديش بيقدر يتحمل. نحن يعني مش يعني not to judge الناس، بس السؤال اللي أنا بسأله لنفسي لما أكون عم بكتب هاي، نحن ليه عم نعمل هذا الشغل أساساً؟ كرمال مين؟ هو هذا سؤال كتير مهم يعني. ما هو هذا اللي أنا دائما بفكر فيه، إنه ليش عم بسألك إنه ليش ما بيتم الإنتاج باللغة العربية؟ لأنه إذا يعني الدراسة عم بتتم عن المنطقة العربية وعم بيتم إنتاجها باللغة الإنجليزية موجهة للمجتمع الغربي، فشو استفدنا نحن كعرب يعني من كل اللي عم يصير؟ بالضبط. ففي هذا سؤال يعني بيخلي الناس تاخد يعني. أنا عشان هيك بكتب بالعربي. أنا تعلمت أكتب بالعربي لما كان عمري 30 سنة، مش قبل. فلأنه أنا كل التعليم تبعي كان بالإنجليزي، وكان مفروض يعني أنا عم بتحضر لصير أكاديمية مثل كل هالأكاديميين الموجودين اللي بيكتبوا بالإنجليزي. ما حدا طالب مني ولا حدا حتى سائل إذا أنا بكتب بالعربي ولا لأ. لما كنت عم بشتغل ومن الإشكاليات اللي طلعت من شغلي اكتشفت إنه أنا ما بقدر كمل هيك. ليش؟ لأنه أنا بدي يعني بالآخر أنا عم بعمل هذا الشغل كله عشان أقبض معاش آخر الشهر. طب إذا بدي أقبض معاش آخر الشهر، إذا بشتغل ببنك بطلع دبل. بالضبط. شو عم بعمل أنا بالجامعة؟ فسؤال لمين هيدا الشغل عم بينعمل؟ بفتكر الجامعات اليوم مش عم تسأله. هن بيعملوه للدول، بيعملوه للجيش، بيعملوه للشركات. حدا عم بيعمله للشعب؟ أنا بشك يعني قليل. بالضبط. وهذا ينطبق على الجميع، ما خص كمان إذا واحد أوروبي ولا عربي ولا ما يعني. هي منا قصة هوية، قصة إنه الجامعة شو صارت، مين بتقبل أصلا الجامعة، مين بتشغل عندها، أي نوع أكاديميين هن مهتمين، أي نوع شغل مهتمين يعملوه، أي نوع أبحاث بتقدر تلاقي لها تمويل. أنت public funding من وين بتجيبه؟ من نرويج، عن العالم العربي.
يعني هن أسئلة سياسية، هو منه نحن بنعرف إنه هاي أسئلة سياسية. ليش؟ لأنه تعلمناهم بالجامعة إنهم أسئلة سياسية. طب هذا التعليم نقدر نعلمه هلأ لطلابنا بدون أي مشاكل؟ ولا يعني بعد ما صار الربيع العربي شو صار بالميدل إيسترن ستاديز بالكوكب؟ هذا سؤال أنا دايما بسأله لنفسي. شو تغير؟ يعني تغير شيء ولا بقينا نمشي نفس الوتيرة ونفس طريقة الأبحاث ولا صارت إنه خلينا نشوف إنه بنعمل هيدا الكتاب عن digital revolution بمصر وخلص وخلصت القصة. بس عمليا شو تغير بأدواتنا وبطريقة تفكيرنا وبتعاطينا مع الطلاب بعد الربيع العربي؟ يعني كمان يعني بحس انه الشيء الوحيد اللي يمكن يكون اني لاحظته بعد الربيع العربي له علاقة بدراسات الشرق الأوسط، انه عدد المقبلين على انه يتعلموا او يعني عدد الطلاب اللي مهتمين بدراسات الشرق الأوسط صاروا اكبر ليش؟ بالعالم الغربي. ليه؟ بس هو سؤال ليش؟ لانه بسبب يعني بسبب شو جايين يتعلموا هول الثراء الطلاب؟ السياسي موجود بعالمنا. يعني نحن متخمين بالمشاكل والازمات. بس هن يعني الناس لما يعني يصير في شيء ملهم بتجربتنا السياسية نحن حتى لو فشلت، انه اول شيء الالهام فيها بيجي من شجاعة الشعوب العربية بانه بتنزل ضد الديكتاتوريات اللي هي بتعرف قديش هي دموية وبتنزل على الشارع وبتقول لا. اوكي، في شيء ملهم لشباب عمرهم 17 16 سنة، كان عمرهم يمكن 12 لما بلشت الثورات العربية، عم بيشوفوا هيدا الشيء وعم بيكبروا معه ومش عاجبهم المكان. أنا بسمعها هاي كتير هلأ إنه بدنا نتعلم من العرب كيف نعمل ثورة. واو كتير بسمع هذا الشيء. أوكي. ليش؟ لأنه هن بمجتمعاتهم المحلية منهم مبسوطين، لأنه في مشاكل بالديمقراطية أساساً بأوروبا ما لها علاقة بالعرب، يعني ما لها علاقة بالأجانب وما لها علاقة، مع أنه هي بتتقطر هيك. يعني بيقولوا عنا أنه الأجانب إجوا أخذوا خربوا البلد وهذا، بس هو مش مزبوط. يعني هو اللي عم بيصير أنه في إشكاليات أو كوارث بمفهوم الديمقراطية بأوروبا عم تتشكل هلأ مع صعود اليمين الفاشي. بيخلي هول الشباب يطلعوا يعني شغل الشعوب العربية ضد حكامها ملهم لتفكير حر ديمقراطي جديد بيقدر يفهم ويقدر يغير هذا العالم اللي احنا عايشين فيه اللي هو عالم كتير ديستوبي صار. فهن بيروحوا على الجامعة ليدرسوا هول يفهموا أو يصير في عندهم تواصل. السؤال هو حياخدوا اللي طالبينه ولا لا؟ سؤال مهم هذا. حيتأدلجوا ليصيروا مثلا يشتغلوا بالدبلوماسية بالجيش حيفوتوا الانفراستراكشر والبنية التحتية الكولونيالية اللي هي جزء من تخريب المنطقة العربية، أو رح يوقفوا مع شعوب المنطقة العربية ويعملوا حلقات تضامن أو يحلموا على القليل يحلموا بحلقات تضامن ممكن تؤدي لشيء سياسي، تغيير سياسي بعدين. أنا برأيي الجامعات اليوم وبتحدى أي جامعة تفرجيني غير، يمكن في بقول لك أنا أساتذة أنا بعرف يعني مين اللي عم بيشتغل بشكل بتفكير حر وهيك، تحدى أي جامعة تقلي إنه عندها ميدل إيسترن ستاديز بروجرام ما عم بيشتغل هلأ لبنى تحتية كولونيالية أو نيو إمبريالية. خطير هذا الحكي. يس. أوكي طيب، ما إنه نحن هلأ عم نحكي عن كيف أوروبا عم تحاول تدرس عنا، فأنا بدي أقرأ شيء بحس إنه كتير يعني معبرة هاي الجملة، وبعدين بدي ناقشها يعني معك جملة بس لحظة. أوكي، فأنت قلتي طبعا أنت عم تكتبي هلأ كتاب عن عائلتك، فأنت قلتي إنه أوكي رح أقولها بالعربي. أنا بنتمي أنا بنتمي لشريحة بحسوا حالهم غير مرغوب فيهم بالنرويج. الناس بتفكر كتير أشياء غريبة عنا، وفي كتير ستيريوتايبس، صور نمطية
بتورجي وبتنكتب عنها. ولما أنا بكتب عن حالي وعن عائلتي بهذا المجال بحاول أني أنا أمتلك قصتي وورجي الناس القصة اللي أنا حابة أورجيهم إياها مو اللي هن حابين يكتبوا عني. فأنا يعني إنه صحيح هي هيك صغيرة بس يعني فيها كتير حكي. فبدي بلش فيها واحدة واحدة أنا. فأنت ليش بتحسي إنه نحن الشريحة تبعنا غير مرغوب فيها هون بهالبلد أو بأوروبا بشكل عام؟ ليش؟ هلا هو يعني كل يوم على التلفزيون بيقولوا لك انه نحن مش عاجبيننا الاجانب، والاجانب منهم ما عندهم نفس القيم تبعنا، وبيصيروا يعني بحطوا الدين بالدق، بيقولوا الدين تبعهم بخليهم ما يعني انه بفوتوا باخبار. يعني نحن واضح علينا انه استعمال الاجانب سياسيا، ورقه الاجانب سياسيا باوروبا عم بخلي اليمين المتطرف يطلع على الحكم. فهي واضحه كعين الشمس انه هن ما بدهم ايانا هون. يعني حتى حزب العمل يعني ما في كتير فرق بين هو كيف بيحكي مثلا والفاشيين كيف بيحكوا عن الأجانب بالنرويج أو يعني أو أي مكان آخر بأوروبا. يعني نحن شايفين إنه الأوروبيين أو المجتمع الأوروبي من بعد ما خرب مناطق العالم كلها ودمرها، وعم بدمر مدن، مدينة ورا مدينة عم تتدمر من وراء طريقة العيش الرأسمالية اللي هن بدهم يحتفظوا فيها لأنفسهم بس. ما بدهم كمان يدفع، يعني ما بدهم يدفعوا حق اللي عملوه بالكوكب، إنه نحن بالآخر عم ننتقل على أوروبا لأنه أوروبا احتلتنا بالقرن ال19. يعني أنا هون من وراء هذا الشيء، أنا هون لأنه إسرائيل موجودة، شو أعمل يعني؟ وهن ما بدهم ياني هون، وبدهم يخلوا إسرائيل تضلها ماشي مثل ما هي. يعني كيف بده يزبط يعني كيف هن متوقعين انه نحن وين بدنا نروح؟ اوكي، ففي هذا الجزء من علاقتي بالنرويج اللي بتخليني افكر انه تعرفوا شو، انا ما مآمنة بهدول الحدود تبعولهم اصلا. يعني انا حدود الدول هيدا اللي اخترعته القرن ال19 هو شيء لازم نتخطاه سياسيا. يعني مش ممكن انه الحل الوحيد بالكوكب لمشاكل هائلة يكون هو حدود. يعني هذا هو الحل الوحيد اللي عندهم اياه، بس انه نخبط عليهم، نكب عليهم قنابل ونسكر الحدود. مش معقول يعني. طب انه شو بنعمل بالاحتباس الحراري اللي بيخلي الاحتباس الحراري اللي بيخلي بقعة العيش على الارض تضيق او تضيق او تضيق؟ طب هول الناس وين بدها تروح؟ هو بشكل عام يعني سمعت من حدا بيقول انه الحدود الطبيعية بين الدول هي حدود اللغة مو اكتر من هيك. بالضبط، هي اللغة هي الحدود عمليا. وبعدين الناس اللي بيحكوا يعني في كتير مجتمعات، واحد منهم مجتمعنا نحن المجتمع المشرقي، كان في كذا لغة عايشين مع بعض عادي يعني. فموضوع الحدود كتير أساسي. هن يعني قصة الستيريوتايب هي كمان حدود، هن بيركبوا عليك حدود. رواية معينة عن أنت مين، وهذا بنرجع فيها لإشكاليات اللي أنا كنت عم بحكي فيها عن دراسة الشرق الأوسط. إنه أنا بلاقي انه ضروري نحن يعني انه اللي احنا بنشوفه. ليش انا عندي مشكله مع الميدل ايسترن ستاديز؟ انه هن شو بيدرسوا بوليتكس عاده، بوليتكس ايكونومي وهيستوري. اوكي، هدول دراسات اوكي هن فيهم يكونوا كمان راديكال وليبريشنال وبيحرروا الناس من الاستعمار والرأسمالية والمشاكل الكبيرة. بس عادة بيجي الفندنج تبعهم من الجيوش أو من الدفاع أو من الدولة، فهن مؤدلجين بالنسبة لكيف البلد هذا المعين عم بيتعاطى مع شو عنده مش امتيازات بس استثمارات بالعالم العربي. فهي القصص بتصير تتركب هيك. بنفس الوقت هن عندهم يعني شغلتهم كمان انه يتطلع، يعني نحن عم نيجي الأجانب على البلد، فصار في روايات متضاربة عن مين هول العرب. أوكي، هن بيقرروا مين العرب، بعدين بيجي العرب بيقولوا بس نحن مش بس هيك. الكتاب تبعي أنا عم بيجرب يعمل هيدا الشيء، لأنه نحن مش إنه أنتم مفكرين حالكم تعرفونا، أنتم ما بتعرفونا. حتى لو بتقرأ 1000 كتاب، مش لأنه أنا كتير عندي احترام كبير كبير للمعرفة، بس
أنا مش قادرة أشوف المعرفة اللي بتطلع بدون ما تهتم أو يكون عندها هاجس تحرير العالم العربي من الاستعمار والديكتاتورية الموجودين فيه اليوم. أي علم ما بيكون عم بيشتغل بهيدا من هونيك لهونيك أنا عندي أسئلة عليه. مم. آه، بدي ارجع بس لكتاب، بس بدي افهم نقطة، انه لما بتقولي انت انه انا بحس انه احنا غير مرغوب فينا، هذا الكلام على المستوى الاكاديمي ولا حتى على مستوى الشعب، يعني على المستوى الطبيعي بين على المستوى الناس؟ السياسي والاقتصادي. مهم. اوكي، يعني مم. هو على مستوى البنية الاجتماعية اللي انت موجود فيها، مهم. مش على مستوى الشعب. نحن مم. كمان بنعرف انه شعب، يعني عنا كلنا عنا أصحابنا راوجة هون، مم. يعني مش قصة لون هي، يعني مم. هي قصة كيف اللون يستعمل ضدك لما تكون عم تقدم على شغل أو عم تستأجر بيت أو عم مم. بدك تاخد لون لتشتري بيت أو بس الشعب بالنهاية بيتأثر بالتوجهات السياسية والاقتصادية. طبعا بيتأثر مم. طبعا. بس نحن يعني بس الشعب كمان يعني هو ما في شعب، يعني هو مم. لا، إذا بدي أحكي عن الأفراد، ايه. في عندي البنية الاقتصادية السياسية المهيمنة، مهم. وعندي الأفراد اللي بتعرف عليهم اللي بيكونوا الجيران، الأصحاب، الزميل بالعمل. هذا التواصل منه بس مؤدلج. مهم. ففي تواصل معه. فأنا لا أقدر غير البنية هون. أنا على القليلة هيدا اللي عم جرب أعمله بالكتاب، لا أقدر غير البنية القائمة. مهم. أول شيء لازم أحكي مع الناس، لأنا بعرف إنه حتى لو كانوا عنصريين، ما أنا يعني نحن كلنا بنعرف إنه نحن عنصريين كمان. وعم بحكي على صعيد شخصي، إنه ايه. كتير أوقات أنا بنتبه على حالي إنه أنا ليش ما حبيت هذا الشخص، لأنه جاي من محل أنا مربي إنه اتعنصر عليه. صح. فمش العنصرية مش هي المشكلة الكبيرة مم. عندي أنا. مم. المشكلة هي يعني وجود العنصرية بالبنية تبعية المجتمع بشكل إنه ما بيسمح للناس اللي جايين من غير النرويج يفوتوا ينخرطوا بالمجتمع. هن بيحكونا عن assimilation كل الوقت، بس المشكلة إنه هن بيمنعوا الاسيميليشن كل الوقت. مم. يعني أنت لما ما تقدر تشتري بيت لأنه ما حدا بيعطيك لون لأنه اسمك علي، مم. مشكلة يعني هاي. وحتى لو عندك شغل، يعني هيدا أنا شي صار معي، أنا عملت واسطة بالنرويج لقدرت أخذ لون لبيتي. مم. يعني كنت أستاذة جامعة، إنه مش طبيعي يعني. مم. فهو الكتاب معمول ليغير الناس اللي رح يقروه، مم. على أمل إنه يصير نحن نصير أكتر مم. نفكر بطريقة منفتحة لبعض أكتر، لنقدر نغير البنية تبعية المجتمع بشكل يكون عادل أكتر، مم. رافض لفكرة الحدود أساساً، وفاهم إنه الناس يعني إنه ومتخلي عن العنصرية تبعه، قادر يعني يتخطى العنصرية. لهذا المشروع يمشي، وجود كيان أكاديمي صحي منه مثقل بالإدارية والبيروقراطية مم. ضروري جداً. اوكي. طيب يعني بحس انه شوي حالم انه تغيير النظام التدريب او النظام الاكاديمي هلا. بس رح ارجع لهي، بدي ارجع للكتاب يعني بالتفصيل. بس بدي افهم منك اول شيء، لما بتحكي عن الستيreotypes، عن الصور النمطيه المعروفه عنا، كيف تشرح شو هي يعني انت شلون بتشوفي هن بيشوفونا؟ شو هي الصورة النمطية اللي أه بتحسي أكتر شيء هلا منتشرين؟ هي شو ما يعني نحن بنشوف شو بيحكوا بالأخبار. يعني مم. نحن بنعرف من الأخبار مثلا إذا صار في حالة اغتصاب مم. وين بتروح الفكرة دايما إنه مين عملها. كيف بينحكى لنقول إنه حدا طلع يعني مثلا مسلم، قديش كيف بيصيروا ينحكى عن الإسلام إنه رجالهم هن بيعملوا. يعني الطريقة اللي بيفوت فيها النقاش مم. على الميديا وهيك، أكيد في مشكلة كبيرة يعني. مم. غير إنه هياها غزة هلا عم تباد. مع إنه النرويج كتير أحسن من غيرها من البلاد، ما في أي صاحب استثمارات مم. من إسرائيل، وفي بس حكي، مم. بس حكي إنه الحكي رخيص بالآخر. بالضبط. فهيدا ليقدروا يعملوه، ليقدروا هن يستثمروا بنظام هالقد دموي، لازم يكونوا عم بيقولوا لشعبهم إنه في شي غلط بهول الناس.
فهو هيك بيصير. وهيدي شغلة الميديا، يعني الميديا هي اللي بتركب هيدي الصور النمطية عنا. بمين بتنقي ليحكي عنا، كيف بتركب الديبيت، مين بيجي على الديبيت بوج مين. هذا الميديا بتتحمل مسؤولية كتير كبيرة لإله. وليش برأيك توجه الميديا هيك؟ ما هي منظومة هيدي، يعني حلقة، يعني هيدي طبقة معينة من الناس عم بتحمي مصالحها مثل أي طبقة، مثل ما نحن عم نجرب نحمي مصالحنا بما إنه عم نحكي عن كيف. اوكي. بس هي المشكلة مصالحها دايما قائمة على امتيازات، ونحن عم نطالب بأنه هدول منهم امتيازات، هو الحقوق. وكيف مرات بتصير أحيانا الحقوق يلي لشريحة من الناس يعني هن بالنسبة لهم هاي حقوق، وبالنسبة لغيرهم لا هاي امتيازات أو شيء. يعني مثلا بتذكر أنا مثلا موضوع المقارنة بين موجة اللجوء الأوكرانية والسورية، وكيف كان في دائما أشياء يعني مختلفة. وقالوا لنا ما تعملوا واتاباوتزم، تتذكر؟ ما تعملوا واتاباوتزم، هذا الواتاباوتزم منه كتير يعني أخلاقي. هيك صاروا يعلمونا يعني بالأخلاق. شو مشان يعني ايه. طيب هلا أنت لما قررت تكتبي رجعتي 4 أجيال لورا، شو الهدف أو يعني لوين بدك توصلي؟ أنا كان بدي أحكي يعني أنا المهم لي بهذا الكتاب أفهم كيف التاريخ بيأثر على الأفراد وعلى حياتهم. ليش؟ لأنه بدي أدرس العنف اللي نحن نتعرض له لنا كذا جيل ورا بعضه، يعني ما في حدا منا ولا جيل ناجي منا نحن. شو أي أنواع أفراد بتفرز، وشو مين هول الناس. فكتبت عن 6 ستين 2، يعني 6 أمبي اللي هي لبنانية من صيدا، و6 أمي اللي هي من ترشيحة من فلسطين، وعن أمي وعن عمتي وعن عمي وعن أبوي وعن ولادي. أوكي. ما كتبت عن حالك؟ أنا دايما هو بالعلاقات معهم أنا عم بكتب يعني. أوكي. وبكل قصة عم جرب خبر يعني كيف شو عم بيصير بالمجتمع، يعني شو هن الخيوط التاريخية الكبيرة اللي بتأثر على مجرى حياة هول الناس، مصيرهم بالحياة. أوكي. وكيف تغير لهم شخصيتهم completely. من أي سنة بلشت؟ أو يعني من أي سنة بتبلشي شوفي هذا خط أنا عم فكر، يعني هي عم فكر باليوم. أنا قاعدة مع ذكريات اليوم، فأنا عم بكتب عن اليوم. وهو الزمن اللي بينظم كل كتاب هو الزمن الحاضر. وهذا كمان أساس، لأنه أنا كمؤرخة دايما بفكر ليش نحن بنكتب تاريخ. وجوابي على هذا السؤال دايما أنه في أشياء بالماضي عم بتكمل بالحاضر، فعشان هيك نحن بنرجع على الماضي لنفهم شو هيدي الأشياء ومن وين بلش، من وين خلق هذا الحاضر تبعنا. فبنرجع على الماضي لندرسه مشان ندفنه، نخلص منه للمشاكل طبعا. وبعدين نطلع على كان في أشياء تانية عم بتصير بهداك الماضي ممكن تلهم طريق جديد بالحاضر. هيدي الأسئلة لما أكتب من خلال الذاكرة، يعني الذاكرة زمنية الذاكرة بخليني ركز على الحاضر. أنا اللي بيهمني بالأساس هو الحاضر، واللي بيهمني بالأساس هو لما القراء يعني ياخدوا الكتاب أنه يتغير شيء بحياتهم من وراء هذا الكتاب، يتحرروا شوي من العار، يتحرروا يفهموا أنه قديش الحرب بتأثر على الناس، يقدروا يخلصوا من هاي الأمور ليقدروا يكملوا مسيرة سياسية. أنا بعرف أنه اللي حيمسك هذا الكتاب أصلا بلش فيها، مش ناطرني يعني. فهو بس محاولة لتحريرنا من شوية عار وشوية ورد اعتبار برأيي أنا واحدة من أهم الثقافات العالمية، الثقافة العربية. ورد اعتبار للأدب العربي، يعني حتى رد اعتبار بمعنى بمواجهته مع الكولونيالية والاستعمار والرأسمالية. وهلأ كل المشاكل الموجودة عنا بالمنطقة من عدم قراءة اللي بنحكي فيهم على طول، التجهيل المتعمد للشعب، حبس المثقفين، كل هيدي الأمور
ورد اعتبار لهول الناس، ولا تاريخ طويل يعني فوق 1000 سنة بثقافة دايما بتواجه الظلم والطغيان. ولا مرة وقفت. أول كتاب نثر انكتب بالعالم العربي باللغة العربية كان ابن المقفع، كان عم برد فيه على الطغيان. فيعني نحن ناس أدبنا دايما بيسمح لنا، بيعطينا المجال نفكر بطريقة حرة أكتر. وهذا الشيء أنا كتير بخليني يكون فخورة بمين أنا، يعني بأنه أنا ربيت بهيدي الثقافة، وهذا الفخر بدي أعطيه للناس، خاصة للعرب وللعرب بالنرويج. يعني أنا بكتب الكتاب بالعربي وبالنرويجي، خاصة بالنرويج. العرب اللي جايين لهون، الشباب اللي يمكن كان عمرهم 4 اللي صاروا شباب أو عم بيصيروا شباب، اجوا على النرويج عمرهم 4 سنين 5 سنين، أو حتى خلقوا هون أهلهم first generation immigrants، فعم بيقبضوا من الناف كل النهار، هن مفكرين حالهم حثالة المجتمع. بدي إياهم يتذكروا إنه هن جايين من ثقافة كتير كتير مهمة، وإنه كل شيء بيشوفوه مشاكل بأهلهم جاي من هاي الحروب، لا يقدروا يفهموا ليش أهلهم منهكين لهالدرجة، ما قادرين يشتغلوا، مش عم بيقدروا يفوتوا على المجتمع. كل هيدي الأمور بدي إياهم يتخلصوا من عارة، يكبوه عن ظهرهم ويمشوا. فهذا هو الكتاب. حلو. أوكي، بدي أجي للحاضر، بس رح بلش من البداية. ستك وستك الثانية، شو أكتر الذكريات اللي حكوا لك إياها، أو يعني أكتر الأشياء اللي علقت براسك؟ يعني هو هن قصصهم ملفتة. يعني أنا عم بحكي عن بالكتاب بحكي عن مشاكلهم بالمجتمع أكتر من قصصهم. يعني مش عم خبر روايات عن لسانهم شوي أوقات، بس الأساس هو مثلا إنه ستي أمي اللي تركت كان عمرها 13 سنة فلسطين، وإجت عاشت بمخيم برج البراجنة. قبل ما تعيش بمخيم برج البراجنة تجوزت ابن عمها اللي هو بجدة، اللي بالخمسينات انقتل، اغتيل لأنه هو كان من قيادات وقت الحزب القومي السوري، وكانوا عاملين انقلاب على الحكم، على حكم شهاب بلبنان. فاغتيل، وهو كان من القيادات الفلسطينية بهداك الوقت. وهي من بعد ما مات بطل معها مصاري، كان عندها 5 أولاد، ما كان عمرها 27 سنة وعندها 5 أولاد، انهارت حياتها تماما. فنقلت على المخيم وعاشت وصارت تشتغل شغالة بالبيوت. ومرة يعني شو هالقد مسمة بشكل يعني ما بتنطق. فأنا ست ربيت معها وحدة ما كنت حبها أبدا، يعني بتضلها وين ما تروح تضلها عم تبكي وتنق وتندب وبس على كبر بلشت فكر، طب هاي المرة شو صار؟ ليش صارت هيك؟ يعني هي خلقت هيك، كيف صارت هالقد مريرة وكربة؟ ليش هالقد كربة هي؟ فالقصة هي بتجرب تلحق، يعني مثلا هذا الفصل عنا هو بجرب يلحق حياتها كيف صارت هيك، وكيف التغيرات السياسية بلبنان مع يعني الثورة الفلسطينية، يعني حتى من اغتيال زوجها للثورة الفلسطينية لحرب المخيمات للمجازر والتجويع، كله هذا شو عمل فيها لهاي المرة؟ يعني كيف هي كانت عم تتغير يوم بعد يوم. أو عمتي الله يرحمها كمان، اللي هي كانت بلشت حياتها راقصة، بتشتغل مع صباح، بتروح فابيولوس، قمر بتشق القلب قد ما انها حلوة. مش معقول شو حلوة هاي المرة. بعد فترة هيك يعني كمان مات زوجها وتركها مع 3 أولاد، وكان عندها شغل كتير منيح وعم بتطلع مصاري وما في أحلى منها، وفجأة بتصير حزب الله. طب كيف صار هيك؟ شو صار؟ يعني إنه كيف هذا الشخص بيصير هيك؟ واو. هذا سؤال يعني. والجواب موجود بالتاريخ، وموجود كيف التاريخ بشكل احتمالات معينة لمجتمع معين، ما وبسكر احتمالات أخرى. فهي لا تعيش. يعني نحن بالآخر غريزة البقاء تبعنا كتير مهمة، وكمان لازم نحتفي فيها. يعني لدرجة إنه وجود هيدي الغريزة البقاء عند عمتي بخليني هيك اطلع انه والله هالمرة مش قليلة، حتى لو صارت مع حزب انا يعني برأيي هو جزء من المشكلة ومش من الحل وكل هذا الحكي، بس في محل انه بقدر افهم، يعني في محل نقدر نتواصل مع بعض انا وياها. وهولي اهلنا
ومهم إنه نحن نطلّع على لإنه جزء من مشاكلنا بالعالم العربي إنه عنا هاي المشاكل السياسية بقلب البيت. طَب كيف شو بنعمل فيهن؟ منبطّل نحكي معاهن مثلًا، نقطع العلاقة ممكن، بس شو فينا نفهم من هاي العلاقات؟ يعني لإنه منقدر نشوفن عن قُرب، يعني أنا كيف بدي أفهم الحزب؟ والله فيني أفهمه من خلال عمتي أوكي. وتغيُّرات حياة عمتي. بس شو أنت برأيك شو يلي شو الشيء النقطة الفاصلة اللي غيّرت عملت هذا التغيير الدراماتيكي يعني ما مع هو ما في نقطة فاصلة، هو في تراكم أوكي. نقاط. مهم. مات الزوج، انهارت الليرة، وقفت الحرب، مم. ما زبطوا المعاشات، غلي البلد، بعدين مات عمي التاني، يعني إنه قصص الحياة منا إنه أوقات بيصير في قطع كتير قاسي مثل عم مم. بيصير هلأ مثلًا أهل غزة أنا ما بعرف شو رح يصير معاهن، يعني هلأ بنشوف بس يعني نفسيًا ومستقبل هول الناس شو رح يكون لأنه القطع كتير قاسي كان، بس أوقات بيصير التغيير شوي يعني، إنه لمّا يموتوا كل الرجال اللي حواليها لهاي المرا ويبطل عندها حدا معيل معاها ل3 أولاد، وييجي الحزب أوكي. ويقول لها إنه فينا نضبط لِك معاش، يعني شو هي هبلة؟ تقول لأ. صح. لا مفهوم القصة. طيب هلا حكيتي لي عن ستك وعن عمتك، من الرجال رجال كمان يعني باكتب عن بيي وعن بيي لبناني بس انخرط بالثورة الفلسطينية واشتغل 15 سنة بفتح. فعم جرب افهم بيي كمان انه بيي اللي بلش راديكالي جدا بعده راديكالي بكتير او بمخه راديكالي جدا بس كمان شارك بالحرب الاهليه اللبنانيه اللي هو كمان في اسئله اخلاقيه وسياسيه لإلي انا كنت عم صارع فيها كل حياتي تقريبا. بعدين راح اشتغل بالخليج وصار رأس مالي. طب هذا تراجكتوري كمان كيف الواحد بيفهمه على اي يعني وين كيف بنعربه وإعرابه ضروري لنقدر نفهم كمان نحن كيف التاريخ بيوجهنا وبعدين نقدر نسأل حالنا يعني أنا إذا انحطيت بتحت ضغط اللي انحطت فيه عمتي نهاد حصير حزب الله كمان إذا يمكن صير بس إذا بعد ما أقرأ هيدا التشابتر ممكن هيدا الشيء يسمح لي فكر بطريقة مختلفة بس هو أنا ما عندي جواب أخلاقي على تحركات هول الكاركترز أو الشخصيات اللي هن عائلتي أو الخيارات اللي بياخدوهن وهذا كمان كان أساس بالكتاب إنه أنا ماني جاي أقضيهن هون قول مين عامل صح ومين عامل غلط هذا بس يطلع عند ربهم هو بيحكي معهم أنا ما خصني أنا بس عم بجرب أشرح شو صار بحياتهم شو هو مجرى الأحداث اللي بيؤدي لأنه حدا يصير هيك وهذا ساعتها بيفتح أسئلة أكبر من عائلتي اللي هن مشاكل اجتماعية كتير كبيرة عنا إياها نحن مثلا إنه ليش في ناس بتصير دواعش طب إذا صرت أنا أقدر أفهم كيف العنف التاريخي عم بيأثر على عائلة من هالنوع بقدر كمان استعمل مخيلتي ووسعها لأفهم كيف صار معه هيك هذا الشاب اللي نحن بنقوله دايما أنه كنت تخلصوا من حماس إنه شو تكون تخلصوا من حماس بغزة يعني أنتوا قاعدين تقصفوها هيك بالضبط يعني. ولا ممكن يعني وين المنطق بالموضوع ما في منطق بالمرة وهذا لازم نفهمه للناس إنه أنا ما بقدر أطلب من ناس تبطل عنيفة لما أكون كل الوقت عم بسكب عليها عنف. صح. طيب أوكي يعني لما بتحكي مثلا عن اللي واجهته ستك واللي واجهته عمتك والحرب الأهلية وانت عم تقصدي انه تورجي كيف الاستعمار او الافكار الاستعمارية اثرت كيف ترتب بيناتهم شو دخل الاستعمار بمشاكل ستك وعمك انه لولا وعد بلفور يعني ستي ما كانت صارت عايشة بمخيم كانت عايشة محلاها بترشيحة عندهم بساتين وابوها مختار البلدية وعايشين كانوا
ما مزبوط، ما كانوا يعلموها وجوزوها عمرها 15 سنة، وكل هذا المشاكل التانية يعني اللي فينا كمان نحكي فيها. بس نحن ما عنا، يعني نحن علقنا بين بالإنجليزي بيقولوا between a rock and a hard place. انه انا مش قادره احكي حتى عن مشاكل المجتمع تبعي قبل الكولونياليه، لانه الكولونياليه طرقت بشكل هالقد مهيمن، ما سمحت لي فوت بهاي القصص. فكمان كيف بدي فوت بمشاكل بترجع بتكمل بالمجتمع الفلسطيني، اللي هي مثلا المشاكل الابويه او الذكوريه الموجوده بالمجتمع، وكيف ساعتها نحن بنتعاطى معها بشكل انه تقوي عزيمتنا للتحرر من الكولونياليه. كيف نعمل هذا الشغل؟ يعني أنا برأيي إنه أنا أشوف كيف الاستعمار أو وجود إسرائيل أثر على حياة كل الكاركترز، كل الشخصيات اللي عندي وأنا فيني أقول حتى إنه اللي صار بسوريا، تدمير سوريا اللي صار بعد الثورة بعد الربيع العربي كمان له علاقة بإسرائيل. يعني أنا مش قادرة أشوف إنه إسرائيل هي أساس المرض بالمنطقة. فكل الشخصيات تأثرت بالوجود الكيان الصهيوني بالمنطقة العربية أو بفلسطين. فأنا عم جرب أفهم هذا الشيء كمان، إنه كيف يعني شو معنات إنه تتأثر شو معنات إنه وجود إسرائيل بيأثر على حياتنا، كيف هذا الوجود بيأثر على حياتنا. بنفس الوقت أنا ما بدي كب كل شيء على إسرائيل، لأنه نحن بنعرف إنه الدكتاتوريات العربية حتى لو هي نتاج استعمار بلش من القرن ال19 وفايت بهيدي المنظومة الاستعمارية، هذا ما بينفي عنا صفة المسؤولية لوجود هيك حكام بالمنطقة. مع انه البنية اللي عم نحاربها هي كتير قاسية، وعندها عندها ريسورسز لا متناهية فيها تستعملها ضد الشعوب تبعية المنطقة. بنفس الوقت نحن عنا طبقات حاكمة بالمنطقة العربية مستفيدة من وجود هدول الدكتاتوريات. فكمان الكتاب بيلحظ، أنا بحكي يعني بالكتاب بحكي عن فلسطين، لبنان، سوريا، أساساً هدول هن البلاد اللي عم بشتغل عليهم. وكان ضروري لإلي مثلا أعمل الكونتراست السوري لنفهم كمان المسؤولية المحلية للعنف اللي نحن بنتعرض له كمان. يعني ما بدي أقول إنه مزبوط في علاقة بين وجود نظام الأسد وإسرائيل، مزبوط في علاقة وفينا نحللها، بس بالكتاب أنا ما بحلل هيدي العلاقة. أنا بتطلع على كيف إسرائيل أثرت على الناس، كمان كيف بتطلع على النظام السوري وعلاقته كمان بالمجتمع، وكيف أثر على هدول الشخصيات اللي بدرسها. فهن أكيد يعني إنه لما تيجي إسرائيل تدمر لك بلدك، بيتك، يعني بتصير بالشارع، فهي أكيد بتأثر بشكل مباشر على حياتك. بس كيف بتأثر بالوقت الحالي؟ لأنه نفرض إنه لما عم تحكي عن عن ستك، فأنت عم تحكي عن حقبة ما بعد 48 غالبا، صح؟ صح. ايه. ولما عم بتفكري بستك أنت هلأ، عم تفكري إنه هي هلأ كيف شو بسموها، كيف تتعامل مع الناس حولها، كيف تتعامل مع الدنيا. فلسه لهلأ الاستعمار مأثر عليها ولا هي تراكمات من زمان؟ هلأ هي الله يرحمها ماتت بال95. الحمد لله، يعني ما شافت اللي عم نشوفه. هو هذا الاستعمار، لا يعني ما هو نحن كمان عم نورث هيدي الأمور وهي المشاكل وهيدي البنى وهذا يعني الحاضر المتحاضر اللي بضل حاضر دايما يعني عنيف جدا وقاسي وبسكر احتمالات وجود حياة كريمة بالمستقبل. وهذا الحاضر تبعي أنا إذا بدي أخذ أنا شخصيا، نحن عنا أراضي بفلسطين، أنا عايشة مشحتفة أنجأ معي أكل يعني. عرفت كيف؟ إنه صار ب 1917 وعد بلفور، معناته إنه أنا هاي الأراضي اللي كانت موجودة عندي بفلسطين راحت، ما بقى فيني استفيد منها، حدا تاني أخدها، قشطوني الورثة. مع برضو أنا ما كنت خلقت أصلا
لو ما صار في نكبة بفلسطين، لأنه أهلي أصلا ما كانوا حيتعرفوا على بعض لو ما صار في نكبة بفلسطين. مم. لأنه أبوي لبناني وأمي فلسطين، يعني كتير بده يكون صعب ليرجعوا يلاقوا طريق يتعرفوا على مم. بعض. ففي هذا الشيء كمان، مم. إنه هي بتنتج هيدي الأزمات بتنتج احتمالات معينة وبتسكر احتمالات أخرى. مم. لما أنا عم بتطلع على هيدي الاحتمالات كيف عم تتسكر، عم جرب أفهم ليش نحن احتمالات حياة كريمة بالمستقبل هالقد ضيقة بوجنا. مم. اوكي. شو تاريخها هاي؟ طيب معناها هلا بقدر يعني بلش اسالك شو دخل اولادك بالموضوع؟ أولادي عم بيورثوا مني قطيعة مع المنطقة اللي هن جايين منها. اوكي كيف؟ يعني أنا تركت لبنان وجيت على النرويج. هن ما بقى يعرفوا لبنان، مم. مش بس ما بيعرفوا لبنان، لغتهم العربية ركيكة. مم. ما عم بيقدر، يعني لما أكون قاعدة مع أصحابي مثلا عم نحكي سياسة وهذا هن هذا الحديث ما وصلهم منه شيء. اوكي. بس أنت بتتذكر لما كنت صغير وتسمع أهلك عم بيحكوا سياسة حواليك، فهمت الدنيا من خلاله هذا الكلام، مش هيك؟ بالضبط. فهن هذا مش موجود مم. لإلهم، مش متاح. آه وموضوع إنه هن ولاد الشتات، مهم. موضوع الشتات أساساً، ونحن مجتمعات الشتات أساساً وكيف بتتكون هويتها خارج الهويات الوطنية المحلية اللي الأهل جايين منها، مثير كتير للاهتمام. مم. أول شي الشتات بالعالم، ومش عم بحكي عن العرب، عم بحكي عن الشتات أساساً، هو يعتبر إذا بتعدى عدد الناس سادس أكبر دولة بالعالم. فهو هائل، وهو أقل شي نحن بنعرف عنه. مم. لأنه النيشن ستيت أو الدول اللي عندها حدود كيف البنى قائمة، لأنه هول الناس يعني الأبحاث بتصير عنهم، الدراسات عنهم. نحن حتى يعني إذا بدي المنح بتصير بداخل هاي الحدود. فموضوع شيء اسمه شتات وثقافة شتات ما بنعرف كتير عنه، وهو ملفت للنظر. في شيء خطر كتير كبير بالشتات، إنه الشباب والصبايا اللي بيربوا بالشتات ما عندهم حس تاريخي. مم. أنا بشوفه هذا بالأدب مثلا بالنرويج، لما أقرأ حدا مثلا ربي هون بس أهله من غير بلد، تاريخه ببلش من وقت ولادته، مم. مش مثل تاريخك أنت أو تاريخي. أو نحن تواريخنا بتبلش قرون. بقرون، يعني مع العثمانيين. لنقول خلينا نبلش مع العثمانيين. مم. لأنه أنت لما تكون بالبلد بيكون عندك تواصل مع تاريخك، مم. وتاريخك منه شي فردي. لما تيجي لهون، يعني لما انت جيت مثلا او السوريين اجوا لهون، كيف صارت سوريا بالنسبه لكم؟ سوريا بتصير يعني كانه وجع شخصي، الم شخصي، هذا ما خصه بالمجتمع اللي حواليك. فهذا بيعمل التاريخ كتير فردي، مم. وهذا بخوف. في خطر انه بالشتات الناس تفقد علاقتها بتاريخ اهلها، مم. لدرجه انه هن ساعتها يصدقوا شو بينقال عنهم بالمجتمع المهيمن. فهاي وحدة. شغلة تانية، طب كيف منشكل؟ يعني السؤال هذا الخطر، الاحتمال اللي ممكن الواحد يلعب فيه، وهذا هون إمكانية الكتابة عن أولادي بتسمح لي كمان فكر فيهم. طب أي نوع تاريخ بدي إياهم يعرفوا عن المنطقة؟ فالكتاب كمان لإلهم، والكتاب لهدول للشباب. يعني بغض النظر إذا هن عرب ولا تميل ولا فيتنامية ولا هيدا، هو الكتاب ليقول لهول الشباب أنتوا عندكم تاريخ مع أهلكم. فيكم ترجعوا في 4 generations مثل ما أنا عملت، بس فيكم ترجعوا 10 و20 و30 وقد ما بدكم. يعني أنتوا بيرجع لإلكم كيف بتخبروا هاي القصص التاريخية. بس السؤال هون هلا انا اذا بدي احكي مثلا عن حالي، انا ابن المنطقه العربيه وكبرت هناك، ودائما بحاول افهم التاريخ تبعي، ودائما بحسه كتير معقد يعني، وكل ما بقرا اكثر كل ما بفهم انه انا ما بعرف شيء عنه. بس بالنسبه لي هذا شيء مهم وبحاول دائما افهمه. بس مثل ما قلتي انت، يعني الحدا اللي خلق هون ليش لازم يكون مهم بالنسبه له انه يفهم تاريخه اصلا؟ لأنه الناس اللي بلا تاريخ ما عندها سلطة بالمرة.
يعني مو بالضرورة مثلا في بنشوف نحن ما بعرف يعني شو بتعني انت بكلمة سلطة، بس في ناس ابناء اقليات من دول تانية وصلوا لمراكز كتير عالية بالسلطة هون، ولا شو نوع السلطة اللي عم تحكي عنها؟ آمم، عم باحكي عن حتى يعني قوة أو مكانة بالمجتمع عن جد، يعني مش عم باحكي بس عن الناس اللي بتقدر تلعب على السيستم وتفوت وتصير عندها وتصير وزير أو مش عارفة يعني. مهم. آمم، بس مثلًا إذا بنطلع على الوزراء اللي هن جايين أغلبيتهم الأجانب هون جايين من باكستان، الباكستانية كتير اشتغلوا على إنتاج معرفة تاريخية عن حالهم بالنرويج، يعني لأنهم هن أقدم جالية. هن هلأ يعني إذا بنطلع على التاريخ اللي بينكتب بالنرويج عن الأقليات هو إجمالًا بيجي تاريخ باكستاني، اللي هو بيسمح مع إنه مزبوط منه معلق بتاريخ باكستان، بس لأنه بيغطي حقبة معينة. هذا بيعطي زخم لهذا الشخص يقدر يفوت على على مكان ذات مكانة لنقول. لأنه هن كمان هدول الناس هن عم بيأنتجوا تاريخهم، وفي اهتمام بتخيل عند يعني في ناس منتبهة، خاصة هلأ عم بنتبه أنا يعني بعد ما في كتير نماذج روائية أو سردية من هالنوع، بس في وعي عم بيتشكل عن أهمية التاريخ أو أهمية تاريخية الشتات بالتاريخ الأكبر للنرويج. يعني مثلا مش ممكن أنا أكون بالمدرسة فلسطينية وعندي ولد فلسطيني ابني بالمدرسة فلسطيني عم بيدرس تاريخ النرويج، الحرب العالمية الأولى الحرب العالمية الثانية وما بعرف شو هيدا، وما ينحكى عن فلسطين. طب ما هي فلسطين جزء أساسي من السلف إيمج تبع النرويج. يعني الأوسلو أكوردز هن انعملوا هون، يعني أنتوا تدخلتوا بتاريخنا، طب حطوه بالمنهج الدراسي. وإذا انحط بالمنهج الدراسي شو بيعمل؟ يعني لو هذا الشيء حصل شو بيعمل هيدا للشاب الولد الفلسطيني اللي عم بيدرس؟ بيلاقي حاله بهاي البلد، يعني بيصير هو إذا بدنا assimilation هذا هو الاسيميليشن. انتوا بدكم تعملوا لنا assimilation، عشان نحن نعمل لكم assimilation. هي انا دائما عندي اعتراض على كلمه اسيميليشن اصلا، يعني بحسها انه ما أنا منطقيه او ما أنا غير ذات جدوى. بس يعني بالفكره تبع الباكستانيين بحس انه انا كمان في شيء في موضوع سايكولوجي اكثر بيلعب دور يعني بإنتاج الثقافة والانتماء. إنه الشعب الباكستاني من لما إجوا هنو إجوا باختيارهم رقم واحد، ودائما عندهم الخيار إنهم يرجعوا، فالارتباط بتاريخهم ما هو مشكلة بالنسبة لهم، لأنه هن جايين منه وفي عندهم في يعني تواصل وفي فخر فيه. ولكن بالنسبة لنا نحن كتير ناس منا ما اجى باختياره، اجى مجبر، وكتير ناس منا مر بفترة من الفترات بحس بالعار من هذا التاريخ، لأنه من خلال مثل ما حكيتي أنت الإعلام والميديا والستيريوتايبس اللي بيورجوه إنه لا، أولاد هذا التاريخ هن اللي خربوا الدنيا، وهن اللي عملوا التفجيرات، وهن اللي أهل العنف يعني، أو يعني العنف بيجي من خلالهم. وبالتالي هو هذا الشيء اللي بيخلي بيسكر أصلا الحافز عند أبناء هذا التاريخ إنه أصلا يصير في رابطة مع هذا التاريخ، أو إنه يرجعوا يبحثوا فيه. يعني بتوقع إنه في شيء له علاقة بإنه خليني بعيد لأنه هاي منطقة مش كويسة، خليني يكون نرويجي أكتر. طبعا هلا هذا مش حل، بس طبعا في ناس بتاخده وممكن يكون مفيد لا على الصعيد فردي، على الأكيد مفيد يعني. أو يمكن مش على الأكيد، بس إنه مفيد على صعيد فردي. بس أنا شخصيا أنا ماني مهتمة بالحلول الفردية، مع أني تركت لبنان، وهو هذا كنت بعتبر إنه تركي للبنان هو شيء كمان حل فردي، إنه طلعت وما قدرت غير النظام السياسي وهنيك.
بس أنا كمان ما بفكر هيك، يعني ما بلاقي الأمور بهالبساطة. مزبوط هو حل فردي، بس أنا ما بفكر بطريقة فردية، فكمان عم جرب كمان فكر ب شو نحن بدنا بالعالم. يعني إذا أنا بدي أنا مهتمة بتحريرنا من الظلم ومن الطغيان كعرب. بس كمان كعالم، يعني النظام الرأسمالي مدمر، عم بدمر الكرة الأرضية، ونحن مش قادرين نوقفه، أو يعني ما منفكر كيف حتى بدنا نوقفه. فأنا لما حدا يقول لي إنه إجا وصار نرويجي، إنه شو في يعني شو العبرة؟ ما هو هذا نظام رأسمالي عم بيدمر. نحن مثلا امبارح كنت عم بقرا شيء هيك ميم على انستغرام انه النرويج تاني اكبر كونسيومر بالعالم. طب انه كيف؟ انه انا بدي اصير نرويجي ليش؟ كرمال شو؟ يعني هي فكرة، يعني بالنهاية لما إذا أنا بشعر بالعار من التاريخ تبعي بفضل إني أكون نرويجي مثلا. مزبوط. فهي عرفتي؟ مشكلة العار أساسية. ايه. يعني نحن لازم نواجهها ونفهم من وين جاي هذا العار اللي نحن بنحمله. أي نوع عار نحن بنحمل؟ في كتير عار جسماني عنا إياه نحن، بالضبط. بس هذا العار كمان بيجي من إنه نحن دايما من أجسامنا منتهكة، ممكن تنتهكها السلطات بأي وقت ممكن. هلأ كمان بأوروبا، هلأ اكتشفنا أنه كمان بأوروبا نحن أجسامنا منتهكة. فالجسم المنتهك جسم كتير بيحمل عار. فنحن يعني أنا عم بحكي عن العار لأنه بعتبر أنه العار كتير مهم نحكي فيه كمجتمع ونفتش عليه بشخصياتنا لنقدر نتخطى، لنقدر نشتغل سياسي. يعني بالأخير أهمية كل هذا الشغل اللي عم نحكي فيه مش هو نفسه، يعني مش تخطي العار هو بس وسيلة لشي تاني. برأيي أنا هو لنقدر ننتج خيال سياسي مختلف متحرر حقوقي وبيطالب بالمساواة. بدنا نقدر نقبل أنفسنا ونقبل يعني كمان يعني نكون عنا فخر من هيدي الثقافة اللي نحن جينا منها، لأنه هي منا يعني ما في ولا ثقافة بالعالم بالمطلق سيئة بالمطلق منيحة، ولا ثقافة. أكيد عنا نحن أشياء كتير شوائب بالثقافة تبعنا مثل النرويج، وكمان في كتير أشياء منيحة بالنرويج الواحد بيقدر يحتفل فيها ويتعلم منها ويعملها لإله. يعني مثل ما أنا بقول لهم لأولادي اللي أحلى شيء بإنه أنتوا ربيانين نسكن نراوج ونسكن عرب، إنه فيكم تنقوا المنيح من هون والمنيح من هونيك والباقي كله كبوه. فكمان يعني إنه الحس النقدي بالنسبة للثقافة أو المجتمع اللي أنا موجود فيه بينطبق على الميلتين. يعني ما فيني يكون أنا مستحية أو بلاقي كل الإشكاليات أو المشاكل الموجودة بالعالم العربي عم بتطلع عليها بس ومش قادرة أشوف شو في بالنرويج مشاكل. صح. يعني الحس النقدي بينطبق ميلتين. أوكي، هلأ في 3 مصطلحات بدي أحكيهم وتقولي لي أنت ليش أو شو الأفضل منهم. لأنه أنت حكيت كتير عن الاسيميليشن واللي هي الهدف منه هو الانصهار بالمجتمع. وفي الانتجريشن اللي هدف منه هو الاندماج بالمجتمع. وفي مصطلح أخير يعني بالسنوات الأخيرة صرت اسمه أكتر اللي هو الانكلودينج، واللي هو احتضان المجتمع لحدا خارجي. فشو الأكثر واقعية؟ اللي أنا بحب يعني اللي بشتغل أنا مع الأصدقاء والنشطاء فيه هون بالمجتمع اللي نحن كتير معنيين فيه هو طبعا الانكلوديرينج، اللي هو فتح الفضاءات أصوات، فتح الفضاءات السياسية الثقافية والاجتماعية والاقتصادية لناس بشرتهم داكنة أكتر. مش كتير بيض. مش كتير بيض. لا كمان يكونوا قادرين بدي أقول يوصلوا صوتهم، إنه يجيبوا معهم ثقافتهم بدون ما يخجلوا منها مثلا. مش بس هيك، بس يكونوا أعضاء فاعلين بالمجتمع. إنه هن جزء من المجتمع، لا تقدر تعملهم جزء من يعني لنحكي عن assimilation و integrating الانصهار والاندماج بالمجتمع. هذا ما بيصير إذا المجتمع الأكبر
ما بيسمح فيه. مم. هل هو واقع أصلا إنه حدا يكون يعني ينصهر بالمجتمع؟ شو يعني ينصهر أصلا؟ ينصهر يعني شو، يصير نرويجي ويعمل سطن مي؟ أنا هيك بحس إنه يعني يعني شو منصهر. يعني أصلا، شو إيه. المجتمع النرويجي منصهر مع نفسه أصلا يعني؟ بالضبط، كمان هذا سؤال كتير إنه مهم. إنه كتير أصلا هذا في إجحاف بحق المجتمع، يعني النراوجي نفسهم مش لازم يقبلوا هذا الكلام، بالضبط. لأنه هو في إجحاف بحقهم. شو إنه يعني أنا بدي أفهم النرويجي بس إنه اللي بيطلع بيعمل سكي وبياكل برونوست؟ يعني شو يعني نرويجي فهي الهويات هي، إذا بنرجع للغة كهوية، اللغة أسهل كهوية سياسية. يعني نحن مثلا لما نكون عم بالشغل اللي أنا بعمله هلأ، إنه لما نكون عم ننظم فعالية مثلا بيقولوا لي بدنا نعمل فعالية لعرب، أنا كتير مهتمة ومعنية إنه ما يكون لعرب بس للناطقين باللغة العربية. لأنه اللي الناطق باللغة العربية هو جزء من مجتمعي صار ومن ثقافتي. وأنا لما أنطق باللغة النرويجية صرت جزء من المجتمع. أنا عم بكتب كتاب بالنرويجي، طب هذا شو؟ هلأ أنا نرويجي ولا لا؟ هلأ أنا انصهرت ولا لا؟ أنا ما بعرف جاوب على هالأسئلة ولا مهتمة فيهم أصلا. لا، هي بالنهاية يعني بحس أسئلة كتير مهمة، لأنه هاي اللي يتم دائما بيتم نقاشها على المنصات الإعلامية صح. وعلى المنصات السياسية وحتى بالمراكز التعليمية والأكاديمية. فبحس إنه يعني لما الواحد يعرف أصلا شو الهدف من استقبال شريحة معينة من الناس، بصير أسهل على المجتمع إنه يتعامل مع هاي الشريحة. فأنا إذا مثلا النرويجي اللي بالشارع بيشوفني وعم بيستنى مني إنه يشوفني إنه يصير أبيض بيوم من الأيام، أبيض طبعا بتصرفاتي، رح دائما أواجه مشكلة معه، لأنه أنا بحياتي ما رح صير أبيض. بس لما بيكون هذا النرويجي بالشارع عم يشوفني وعم بيحس إنه أنا حدا مختلف ولازم أكون مختلف وما في مشكلة إني أكون مختلف، فبصير في نوع من أنواع التصالح بين هدول الشريحتين، وبالتالي بصير في الفضاء بصير أوسع للاثنين. أو الاختلاف كأساس بالديمقراطية، كحجر الأساس بالديمقراطية هو الاختلاف. والديمقراطية البالوت بوكس، ديمقراطية الانتخابات، هي ديمقراطية قائمة على عكس هذه الفكرة. فهي المشكلة الأساسية اليوم بالديمقراطية، إنه في فهم للاختلاف يعني الكوير بوليتكس كلها اللي آخر 10 سنين كتير تطورت وصارت مقبولة اجتماعيا على قليلة بالغرب. شو هي هاي؟ هي المجاهرة بالاختلاف وفرضه على الديمقراطية بأنه في له مكان بالديمقراطية. هذه فكرة الكوير ساعتها من هالناحية هي فكرة تحررية بتصير، ونحن فينا نستعملها، وأنا بستعملها. الكتاب تبعي كويري على الآخر يعني لنقدر يعني هيدي لغة هذا المجتمع المهيمن بيفهمها، اللي هي اللغة الكويرية. أنا بقدر من خلالها فهم هذا المجتمع أهمية الاختلاف كأساس بالديمقراطية. شو الكوير بالعربي؟ والله أنا بقول كوير، المثلية هنا بيقولوا، بس الجنسية أو نحن بنسميها المثلية الجنسية أو الكويرية، اللي هي الثقافة الكويرية. ما في أي مشكلة إنه نحن نعربها ونقول كوير يعني. لأنه أنا بحس كوير هي أكتر من يعني إلى بعد أكبر من بعد الجنسي. بالضبط. هي ثقافة كمان وهي طريقة حياة وطريقة تعاطي مع المجتمع قائمة على الاختلاف. أوكي، كيف نحن نقدر نستعملها ما نحن مختلفين يعني. وجود هذا التفكير الكويري بالمجتمع النرويجي بيسمح لنا نستعمل الأدوات الكويرية بالأدوات قصدي يعني طريقة النقاش والargumentation اللي بينعمل لفتح مجالات للناس الكويريين يكونوا موجودين بالمجتمع. لا نقدر نعمل نفس الargument للأقليات أو الناس اللي جاية من غير بلاد. هذا كتير مهم ينعمل. وبنفس الوقت أنا بحب ذكر على القليل يعني هلأ لأنه عم بحكي بالعربي إنه الكويرية منا شيء موجود اخترعوه الغرب وجابوا لنا إياه يعني، ونحن هلأ عم نصير بيض لما نستعمله، لأنه هو أبدا منه هيك. الكويرية موجودة عنا بالمنطقة وتغيرت القوانين حوالين الكويرية بعد الكولونيالية. يعني نحن منطقة، وأنا بعرف هذا الشيء من شغلي بالأدب العربي، إنه
إنه منبلش من القرن التاسع ومنجر مم. للقرن 19. مم. في كتير روايات، سرديات، أدبيات كويرية بدون أي مشاكل، مم. بدون أي يعني انهيارات عصبية مثل ما هلأ بيصير يعني مم. عنا بالعالم العربي. فنحن كمان مش بس نحن we internalize، يعني نحن شو بيقولوا internalize بالعربي؟ منواجه أنفسنا. لا، لما مثلا حدا يضل يقول لك انت واحد حمار، انت واحد حمار، بتصير انت تفيق تاني يوم الصبح بتقول انا حمار انا حمار. هذا الانترناليزيشن اوف فايلنس اللي بيجي من برا. فنحن وي انترنالايزد قوانين عملتها فرنسا وبريطانيا بموضوع الكويريين. بالمنطقه صار انه هيدا الشيء ضد الدولة وضد ما بعرف شو هيدا. وهلا بما انه الكويرية اخذ حيز هالقد، يعني بما انه الغرب بيستعمل الكويرية ضدنا، اللي هو الواحد يحكيها بالمشبرح، هو هيك هلا الوضع. بالضبط. الغرب بيستعمل الكويرية ضدنا. الردة عنا بالمنطقة صارت إن نحن ضد الكوير. بس المشكلة يعني هي في شيء تاني فينا نسأله، يعني فيهم يضلون عم يتخانقوا هيك، بس نحن في شيء تاني بنسأله، شو يعني كوير؟ الكوير هو الاختلاف. الاختلاف كأساس بالديمقراطية ضرورة وين ما نروح، لأنه هذا اللي بيسمح للناس اللي مهمشين اليوم يفوتوا على المعترك السياسي الاجتماعي الاقتصادي الثقافي. بعدين هاي شغلة. السؤال الثاني، وأنا هرجع على اللغة كأساس الهوية بالنسبة لإلي، لأنه اللغة يعني اللغة هي حاضن، هي حاوية لكل الناس. اللي بيحكوا هاي اللغة هي حاويتلن. بس اللغة كمان كل ما أنا بدي استعملها عم بستعملها بشكل فردي، فهي بتسمح لي بالاختلاف. فهي كهوية أنا عندي هوية لغوية. الأساس فيها هو الاختلاف. الأدب أساساً قائم على الاختلاف. لو كلهم بيكتبوا مثل بعض بطل بقرأ، مش هيك؟ صح. فهو لازم يكون مختلف متميز عن غيره ليصير أديب أو لتصير أديبة. فاللغة بتسمح باثنين، بتسمح بالانتماء لمجتمع كبير، مجتمع واسع، وبنفس الوقت بتسمح للاختلاف. فكهوية سياسية أنا اللغة أريح لي. عشان هيك بدرس أدب ما بدرس سياسي. أوكي. طيب أوكي، هلأ بدي سؤال له علاقة شلون بدي إلى يعني المنطقة المحظورة. لما أنت بتقولي إنه نحن ممكن نستعمل الأدوات الكويرية لحتى نواجه الصورة أو نواجه معاداة الاختلاف، إذا بدنا نقول يعني إنه إذا أنت مش مثلي معناها أنا ما بقبلك. بس بالأساس نحن عنا مشكلة. يعني نحن كمجتمع عربي عنا مشكلة مع الكوير، حتى مثل ما قلت يعني we internalize it، يعني already نحن آمنا بهذا الموضوع. ولكتير منا إنه لا أنا ما بستعمل هاي الأدوات لأنه هاي الأدوات هي أصلا ما بتمثلني. فأنت كيف بتقدر تفسري هاي؟ يعني كيف أنا بقدر استعمل أداة أصلا ما بآمن فيها؟ ما عشان هيك عم نخبر قصص، يعني مش عم نكتب نظريات للناس تشوف. يعني أنا عم بستعمل منهجية كويرية برواية وبسردية القصص اللي بكتبها لفرجي القارئ كمان شو بقدر أعمل لما أعمل هيك. يعني مثلا لأني قدرت لأني اشتغلت بطريقة، يعني عم بكتب بطريقة كويرية وهيك، قدرت أفهم ستي اللي هي كمان كان عمرها 27 سنة وكتير حلوة وقمرة يعني، وماشية بالشوارع ما عندها رجال يعني، و27 يعني هتقعد كل حياتها يعني هاي خلاص سكر على حالها الباب وتقفل يعني. فأنا ربيت بسمع عنها أخبار إنه هي منحلة جنسياً ويعني مثل ما بيقولوا العرب شرموطة. تخيل يعني تربى هيك، إنه حدا بيحكي عن ستك هيك وأنت بتسمع ربيان عم تسمع هذا الحكي عن هاي المرة يعني. الأدوات الكويرية بتفتح لي مجال أفهم شهوتها بدون كمان ما أقضيها على هاي الشهوة، وبنفس الوقت أفهم المجتمع اللي حوالي، يعني شو عم بيصير، هيدي الديناميكية بيناتهم شو عم تعمل. هيدا قدرت أعمله من خلال المنهجية اللي استعملتها بالسرد، يعني اللي هو التركيز على تحرير الجسم من الطغيان، والنظر للجسم بشكل متحرر أساسا. يعني
تحريره من خلال النظر إليه كجسم متحرر، وبعدين نشوف شو بيصير إذا هو جسم متحرر وعنده بيعمل وهي بتعمل خياراتها ومسؤولة عن نفسها وكل هذا يعني إذا بدي أحترمها بدي أفكر فيها هيك، ما هيك؟ بس ناخد هذا شو بيبين معي تاريخيا. فهاي من ميلة يعني الكوير بيساعد. من ميلة تانية يعني نحن لما نكون عم نتعذب وصور التعذيب تبعنا على كل السوشيال ميديا وعلى كل المين تشانلز وبعدين ننزل ببرايد اللي هو عملناه نحن ب 30 ب 29 جون نزلنا ببرايد بأوسلو. لما تكون عم تمشي بالشارع بكوير ديمونستريشن يعني في شيء تاني لأنه هو في تحرر جسماني بالتفكير الكويري. لما تكون عم تمشي بجسم قادر يكون متحرر جسمانيا قدام كل هول الناس اللي هن بس بيشوفوك بالتلفزيون عم حدا عم بيضربك عم بشخ عليك أو عم بحطك بالحبس أو عم بحط لك كلبشات بإيدك شهرين أو كله هذا عم بيصير. وبعدين في هذا التحرر الجسماني مش عم بقول إنه هذا بغير العالم بس بيقدم احتمال آخر لشو معنات الجسم العربي، شو معنات جسم واحد أو وحدة عربية. كيف كلنا يعني كيف يعني نحرر هذا الجسم وكيف هذا التحرر شكله. مش معناته أنه كل أشكال التحرر بدها تكون بهذا الشكل الكويري أبدا، بس في احتمال تحرر عم نفرضه على المجتمع بالحاضر. هذا هو اللي بيستهويني على قليلة بالبيئة الكويرية إن كان بأوسلو ولا بلبنان أو أي مكان آخر. أوكي، آخر سؤال. أنت عم تحكي عن 4 أجيال، تمام؟ ويلي شايفه أنا إنه التاريخ عم يكرر نفسه. يعني يلي صار ب 48 صار معنا هلأ، كون يعني مثلا مثل السوريين اللي صار معهم ب 2011 وبعدين، أو الحرب الأهلية بلبنان، أو هلأ اللي عم يصير بغزة. فالتاريخ عم بيعيد نفسه. كيف تحسني تخبري أبناء اللي ينفض إنه نحن الجيل الأول اللي إجا على أوروبا وهلأ رح يجيب أولاد ورح تستمر هاي السلسلة، شو عم تحاولي أو كيف يعني كيف ممكن هذا الكتاب يساعد إنه كيف ممكن هدول أبناء الجيل الثاني أو أبناء الجيل الأول وبعدين الجيل الثاني يتخطوا كتير مشاكل نحن أصلا أجدادنا عاشوها أو نحن كمان عشناها كونه نحن أبناء الجيل الأول. هلا أنا أكتر من إنه بشوف التاريخ عم بيكرر نفسه، أنا حاسة إنه نحن مثل كأنه حدا حطنا بالفريزر التاريخي. هو التاريخ هو حاضر متواصل من العنف. البنية تبعت هذا العنف ما تغيرت من وقت الكولونيالي، إنه إذا تغيرت هي بس طورت نفسها وتغيرت بتفاصيل بس مش بالخطوط العريضة. فهو حاضر يعيد إنتاج نفسه. هو حاضر عنيف مدمر يأكل مدننا. يعني نحن بلشنا إذا بدنا نحكي إنه فلسطين اتدمرت كذا مدينة فيها، رجع ب 48 بقيت. هلأ نحن خسرنا غزة، هي آخر مدينة ساحلية عنا نحن خسرناها، خلصت غزة. وكمان اللي شفناه بسوريا تدمير مدن مثل حلب وحمص، واللي شفناه بالعراق اللي هو تدمير مدن كبيرة كتير كمان بالعراق. نحن حضارات قلنا من أعتق الحضارات بالعالم. الدمار اللي عم نشوفه هلأ نحن مش شايفين مثله من قبل للمدن وللحواضر تبعنا. فهي ما عم بيتغير ما في عجلة تاريخية لنقول إنه التاريخ عم بيكرر نفسه، قد ما هو التاريخ عم بيكمل بنفس الوتيرة العنيفة. فنحن علقانين، نحن خارج التاريخ من محل. فهو كمان كتاب التاريخ لناس خارج التاريخ، أو التاريخ لفظهم لبرات وحطهم بحاضر جامد. ضروري كمان لتحريك هذا الحاضر، لإخراج هذا الحاضر من جموده وطرح احتمال دينامية مختلفة معينة. مش ضروري الديناميات اللي أنا عم بطرحها، مش أنا كمان عم بكتب عن حالي وعن عائلتي مشان كمان ما أفرض طريقة حياتي وطريقة تفكيري عن الناس، بس تفرجي إنه في احتمال آخر بالحاضر للحياة غير اللي نحن مفروض علينا.
وهذا وبعدين شو بيعملوا القراء بهذا الكتاب كيف بيفهموه هذا بيرجع لإلهم. يمكن يتعلموا منه شيء، يمكن يلاقوا إنه خلص لا، ويمكن يرفضوه تماما لأنه لنقول لأنه كويري ممكن ينرفض تماما من القارئ، من أي قارئ، مش ضروري بس القارئ العربي، كمان القارئ النرويجي. يعني هذا فينا نحكي فيه بعدين، خلينا ما نحكي فيه. اللي هو إنه أنا بعرف كمان إنه القارئ النرويجي مش هالقد سهلة عليه كانت الماتيريال اللي أنا عم بكتب فيها. يعني أنا لما قريته لكم حدا الأشياء اللي سمعتها، يعني أنا بعرف إنه بالعربي قدرت أقول أشياء عم بتكون صعبة على النرويجي يقبلها، بس يعني هذا مثلا مش شيء ملفت للنظر بالنسبة لإلي. لأنه نحن دايما بنحكي إنه هن متحررين أكتر منا، ما بعرف. اوكي. لأنه هن أصلا ما في شيء اسمه هن ونحن أصلا. يعني في ناس متحررين، ناس مش متحررين. فممكن يرفضوا لهذا الكتاب. بس السؤال هو اللي عم جرب أقوله على القليل، اللي عم بطلب من القارئ إنه يفهم العار من وين جاي بس. وهذا العار أنا عم برجع برده سياسيا. يعني أنا عم برجع بربطه بالسياسة لخلي الناس تفهم كيف هذا العار ممكن يتولد عندها. بعدين إذا بس هيك عمل الكتاب بيكون قدم، يعني عمل اللي عليه. اوكي، شكرا كتير. امتى بيطلع الكتاب؟ إن شاء الله يا رب. النسخة النرويجية بتطلع أول السنة الجاي إذا كل شيء تمام. والعربية بعد ما سلمتها. اوكي، بس في اختلاف واضح بين النسخة العربية والنرويجية ولا؟ حيكون في اختلاف. اوكي. اوكي، لازم اسأل هذا السؤال. الاسم، ليش اخترت الاسم؟ توم تيدمور هو من شاعرة نرويجية اسمها هالديس مون فيسوس، اللي هي بحبها كتير أنا. وهي كاتبة هيدي القصيدة وقت، إذا بتذكر، يعني هي كمان يعني كتبتها وقت الحرب العالمية الثانية، وكانت يعني مرتبطة بالحرب. وهي كيف يعني عم بتجرب تفهم، عم بتجرب تكتب عن الحرب بشكل ما بقصيدة ما. وأنا كمان يعني هذا اللي عم جرب أعمله، عم جرب أكتب عن الحرب بشكل ما. والأمومة، يعني أنا عم بقول إنه المنهجية كويرية، بس هي كمان أنا بتعلم كتير من كوني فهذا الشيء التقيت فيه معاها. يعني بالعربي اسمه أميات. اوكي، ليش؟ لأنه بيحكي عن الأمة والأم والأمية والأمة اللي هي العبدة. واو، قوي جدا. اوكي، نستنى بقى لحتى نقدر نقرأ. اوكي، شكرا كتير. شكرا علاء كتير على هاي المقابلة، عن جد كانت يعني ممتعة، واكيد يعني لازم نصادفك مرة تانية نحكي. شكرا كتير. لا أنا كمان كتير انبسطت. شكرا. شكرا كتير لكم. بتمنى إذا عجبتكم حلقة تشاركوها مع رفقاتكم وتخبروا عنا. كان معكم أنا علاء سامي من بودكاست غربيين، ومن وراء الكاميرا سارة حكيم. شكرا.